السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في فيديو جديد والبارتي 4 من الدرس ديال لي بولينوم. دونك هذه البارتي 4 ما غاديش يكون كور، غيكون عبارة عن تي دي طرافو ديريجي، يعني اكزرسيس. دونك هذا تي دي نيميرو 1. الور نبداو. دونك في هذا التمرين هذا يعني كونسيرن لا ديفيزيون اوكليديان. دونك راه شفنا الدرس ديال القسمة الاقليدية، وان شاء الله غنشوفوا الابليكاسيون ديالها. دونك نقراو السؤال. دونك كاين دو زيكزيرسيس، دونك هاد ليكزيرسيس هذا و ليكزيرسيس هذا. ان شاء الله هذا غادي نشوفوه في فيديو اخر ان شاء الله، باش ما يبقاش مشكل في القسمه الاقليديه. دونك دابا نبداو بالسؤال هذا اللي باغي يعني يوجدو من بعد. اذا دابا نبداو بهذا. اذا قال لك effectuer la division euclidienne، يعني ما بغيت نطولها. division euclidienne يعني قسمه اقليديه. دو a de x par b de x avec a de x شحال كتساوي و b de x هي شحال كتساوي. بعبارة أخرى قال لك يعني أوجد داك يعني الخارج والباقي. دونك غنديرو كيما شفنا في الكور. شفنا واحد المثال، يعني هذا غادي يكون ساهل. دونك يعني ابليكاسيون صافي. دونك غنديرو a de x، دونك هي x أس 5 زائد 5 x أس 4 غادي نكتبوها، زائد 9 x أس 3 زائد 7 x جوج زائد 5 x بلس 1. غادي نقسموها على غادي نقسموها على بي دو اكس. بي دو اكس هي هذيك كما كتشوفوا، اكس اس 4 زائد جوج اكس اس 3 زائد جوج اكس اس جوج زائد اكس بلس 1. مزيان. اذا دابا شنو غادي نديرو؟ دونك غادي نقسمو اكس اس 5 على اكس اس 4. اكس اس 5 على اكس اس 4 شنو كتعطينا؟ هي تعطينا اكس صافي. دابا اكس في اكس اس 4 هي اكس اس 5 صافي. اكس في دوز اكس اس 3 هي زائد، يعني نديرو زائد جوج اكس اس 4. دونك جوج اكس اس 4 هي اكس في جوج اكس اس جوج هي كنديرو اكس في هذه، هذه في هذه كنحطوها هنا، هذه في هذه كنحطوها هنا، هذه في هذه كنحطوها هنا. اكس في دوز اكس بلس دو شحال هي دوز اكس بلس 3. اكس في اكس هي بلس اكس 2 صافي. اكس في واحد هي بلس اكس صافي. وكندير واحد الخط صغير باش نديرو الفرق ديال هاد شو سميتو، ديال هاد جوج حدوديات. راه شفنا كيفاش نديرو الفرق والجمع. دونك اكس اس 5 ناقص اكس اس 5 زيرو. 5 اكس اس 4 ناقص جوج اكس اس 4 هي بلس 3 اكس اس 4 صافي. 9 اكس اس 3 ناقص كنديرو ناقص هادي ناقص جوج اكس اس 3 شحال هي ما خصكمش تغلطوا في الحساب بيان سور. جوج ناقص يعني دونك الطريقه ملي كيكون عندهم يعني الاس بحال كنشوفوا غير داك العدد كنديروا الناقص ديال مثلا عندنا اكس اس 3 اكس اس 3 كنديروا غير 9 ناقص جوج كنديروا هي بلس 7 كنديروا اكس اس 3. عطاني مثلا هذه 7 ناقص 1 هي 6 زائد 6 اكس اس جوج. 5 ناقص 1 هي 4 زائد 4 اكس. 1 ناقص هنايا يعني بلس 0. 1 ناقص 0 هي 1 بلس 1. مزيان. دونك هذا منين نخرجوا واحد الخارج نشوفوا شحال الدوغري ديالو. دونك الدوغري ديال هذا شحال؟ الا بغينا نشوف الدوغري ديال مثلا هذا الدوغري ديالو شحال الدوغري ديالو كنشوفوا اكبر اس كياخذوا اكس هو 4. دونك الدوغري هو 4. مزيان. وهنا 4. اذا ملي كتكون اذا شنو شفنا؟ شفنا بلي ان الدوغري شنو خص يكون؟ الدوغري ديال ار دو اكس خصو يكون اكبر يعني اصغر قطعا من الدوغري ديال بي دو اكس. دونك هذه 4 وهذه 4. دونك 4 ماشي اصغر قطعا من 4. دونك نزيدو نكملو. دونك هذه هي لاصيص اللي كاينه هنا وصافي. اذا نكملو. دونك كتبقى لنا دابا غنقسمو 3 اكس اس 4 على اكس اس 4. دونك 3 اكس اس 4 على اكس اس 4 هي زائد 3 هي 3. دونك دابا غنديرو 3 اكس اس 4 في 3 في اكس اس 4 هي 3 اكس اس 4. هنايا هي 6 اكس اس 3 زائد 6 اكس اس 3
زائد 6 إكس أس جوج زائد 3 إكس، هاي كنشرو زائد 3. وكنديرو واحد الخط باش نديرو العملية ديال طرح ناقص. هنا دونك درنا الناقص هنا في الاول، وهنا حتى هو الناقص. دونك هي عمليه غير يعني هذا يعني هادو عمليات سكسيسيف، يعني متتاليه متتاليه. يعني اللي درت هنا غندير هنا. دونك دابا غنديرو هادي ناقص هادي زيرو، 7 ناقص 6 هي واحد، واحد في إكس أس 3 هي إكس أس 3، 6 إكس ناقص 6 إكس أس كاري ناقص 6 إكس كاري هي زيرو، ما نديروهاش. 4 إكس ناقص 3 إكس هي بلس إكس. هنا واحد ناقص 3 هي ناقص جوج. مزيان اسيدي، منين نخرج هذا، منين نخرج هادي نمشي نشوف الدوغري ديال هادي شحال. الدوغري دونك نكتبو هنايا، عندي شنو؟ عندي إكس أس 3 زائد 3 إكس ناقص جوج. الدوغري ديالها هي قلنا هي أكبر قيمة كيخدا الأس ديال إكس هي 3. دونك الدوغري ديال هاد الحدودية هو 3. مزيان. حنا شنو قلنا في الكور؟ قلنا بلي ان سيدي خص يكون الدوغري اصغر قطع. نشوفوا واش اصغر قطع شحال هو الدوغري ديال بي دو اكس. دوك بي دو اكس هي اللي كتكون هنايا. الدوغري ديال هادي، الدوغري ديال هاد الاخوان بلا ما نكتبوها، هو اكبر قيمه كياخدها الاس ديال اكس هو 4. هو كناخذوا هذا، نتمنى يكون الدوغري مفهوم. دوك 4 واش هادي محقه؟ اذا محقه دونك صافي كنوقفوا. دونك حنا درنا ديفيزيون اوكليديان، وبالتالي هذا هو ار دو اكس، هذا هو الباقي، هذا هو ار دو اكس، وهذا هو كي دو اكس، هو الخارج. صافي. دونك كتخرجنا بلي ان ار دو اكس ها هي ار دو اكس، ولا نبداو المهم نبداو بكي دو اكس باغ اكزومبل هي الاولى. كي دو اكس كتساوي و ار دو اكس كتساوي بون ار دو اكس غتخرج لكم، خرجت لنا كي دو اكس خرجت لنا هي اكس اس 3، وخرجت لنا ار دو اكس هي هذه اكس اس 3 زائد، يعني زائد اكس ناقص جوج. دونك كتخرج هي اكس اس 3 زائد اكس ناقص جوج. دونك صافي. وبالتالي يمكننا نكتبوا بلي ان اكس اس 4 صافي، عفوا، لان ادو اكس هنايا نكتبوا ادو اكس شنو كتساوي هي بي دو اكس فوا كي دو اكس بلس ار دو اكس. صافي. دونك هاد العلاقه راها شنوها في الدرس، وكي دو اكس هي هادي و ار دو اكس هي هادي. صافي نعوضو. صافي. دونك هادشي اللي كان في هاد الفيديو. هذا نتمنى تكونوا استفدتوا من كيفاش كنديروا القسمه الاقليديه. دونك في الفيديو الجاي ان شاء الله غنديروا هذا. دونك اللي بغا يوجدوا مرحبا، ونتلاقاو فيديو قادم ان شاء الله. واللي يكمل الفيديو تاعنا ان شاء الله نوصلوا هذا الفيديو هذا دائما 100 لايك باش الفيديو يتنشر. وتحياتي لكم، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.